أهلا بكم معنا إلى بانوراما الليلة ونناقش فيها خطابات طهران بشأن المنطقة، تهديد مبطن بزعزعة الأمن وإشارات لاتفاق ممكن بعدم الاعتداء، ومآلات حوار جدة بين المجلس الانتقالي والحكومة اليمنية ومستقبل الأوضاع في عدن. أهلا بكم. الموضوع القديم المتجدد، الخطاب ونقيضه في آن، بل وعلى لسان المسؤول الإيراني ذاته. وزير الخارجية محمد جواد ظريف وفي تهديد مبطن قال إن وجود القوى العسكرية الأجنبية في المنطقة لا يمكن أن يحول دون زعزعة الأمن فيها. ظريف عاد ليؤكد أن الوصول لاتفاق ممكن، مشددا على أن بلاده لن تنسحب من الاتفاق النووي لأنه جيد، والانسحاب منه سيفتح باب الجحيم على حد تعبيره. هذا كله قبل أن يدلي الرئيس الروحاني بدلوه أيضا. روحاني قال إنه إذا توقفت صادرات إيران النفطية فلن تنعم الممرات المائية الدولية بنفس القدر من الأمان الذي كانت عليه. والإشارة الأخطر كانت في تأكيده أن الضغط من جانب واحد على إيران لن يكون في صالح هذه القوى ولن يضمن أمنها في المنطقة والعالم. ومعنا من واشنطن السيد ماثيو برودسكي كبير الباحثين في مجموعة دراسات الأمن القومي، ومن الرياض دكتور محمد السلمي رئيس المعهد الدولي للدراسات الإيرانية، ومن لندن ينضم إلينا وجدان عبد الرحمن الباحث في الشأن الإيراني. أهلا بكم جميعا ضيوف الكرام، والأبدأ مع ضيفي من واشنطن السيد ماثيو برودسكي. إذا كان لديك قراءة ربما محددة في رسائل روحاني المتعلقة بتهديد العالم وبأنه بإمكان إيران ضرب المصالح في كل مكان في العالم. أعتقد أن هذا جزء من اللعبة التي لعبتها إيران على الدوام، والإدارة الأمريكية تدرك الوضع، ووزير الخارجية بومبيو الذي استمع إلى مقابلة ظريف مع شبكة NBC الأمريكية بالأمس تم متابعة ذلك للوقوف على كذبه، وبالأساس هي نفس الخطة التي تروج لها إيران من خلال ظريف وروحاني. الأمر يشبه المافيا، فبطبيعة الحال يهددون هم وكأنهم مافيا، والولايات المتحدة تحاول ضم المزيد من البلدان إلى جانب بريطانيا واستراليا إلى التحالف الذي سوف يوفر الحماية للملاحة الدولية في الخليج العربي وفي المنطقة برمتها. هذه مهمة تحتاج الولايات المتحدة تنفيذها بإشراك الأوروبيين، ولكن في غضون ذلك هذه هي نفس التهديدات التي سمعناها من قبل. طيب، والدكتور محمد السلمي، يعني روحاني قال إنه إذا توقفت صادراته، صحيح هي ليست أول مرة، إذا توقفت الصادرات الإيرانية فلن تنعم الملاحة البحرية في المنطقة بالأمان الذي كانت تنعم به من قبل. هل يقصد ما يقول فعلا؟ ولماذا لا يتغير موقف الأوروبيين إطلاقا عند سماع مثل هذه التهديدات الإيرانية؟
نتذكر أستاذة منتهى وقد ناقشناه في إحدى حلقات معك يا أستاذة أن أول من أطلق هذا التهديد هو ليس قاسم سليماني ولا حسين سلامي ولا خامنئي، الجانب الذي يسمى في إيران بالمتشدد، بل خامنئي وقد أطلقها من قلب أوروبا ومن سويسرا تحديدا، كان قبل انسحاب واشنطن من الاتفاق النووي، عفوا قبل بدء الموجة الثانية من العقوبات على إيران في أعتقد أكتوبر أو نوفمبر الماضي. هذه نقطة. ماذا يعني ذلك؟ يعني أن لا فرق أولا بين روحاني وبين التيار الجانب الآخر الذي يروج له بأنه سبب المشكلات. هل إيران جادة؟ نعم، إيران جادة ولا شك في تهديد الملاحة. التهديدات التي قالتها نفذتها ونفذت، وقد تستمر أيضا في تهديد الملاحة البحرية ونقل ناقلات النفط في مياه الخليج العربي. لماذا أوروبا مع الأسف الشديد دائما تنظر إلى كعكة الاقتصاد، وتنظر إلى الجانب ما حرمته في نظرها أمريكا منه، وهو كعكة التطوير الاستثمار في السوق الاقتصادية الإيرانية، وبالتالي تريد أن تستمر في هذا الجانب وتحاول أن تمسك العصا من النصف، وتحاول أن تكسب من الجانب الأمريكي، وتحاول أن تبقي على علاقات جيدة مع إيران. هل هذه سياسة صحيحة؟ طبعا لا، لكن هل هي سياسة ناجحة بالنسبة للاتحاد الأوروبي وبعض دول الاتحاد الأوروبي؟ إلى الآن فهم قادرون على هذه السياسة، ولديهم الحقيقة توازن في هذا الاتجاه لمصالحهم الشخصية. لكن أعتقد المهم ليس واشنطن ولا إيران فقط، بل أيضا دول المنطقة التي تربطها علاقات جيدة مع الاتحاد الأوروبي. ما الذي فعلناه كدول المنطقة كدول الخليج عربي للضغط على دول الاتحاد الأوروبي التي مصالحها في الوقت الراهن وليس في المستقبل فقط، بل الآن نعيشه مع دول الخليج العربي، مع المملكة، مع دولة الإمارات، مع البحرين، ومع مصر، ومع دول المنطقة العربية كاملة أكبر بكثير، ولا يمكن مقارنتها بما بحجم العلاقة مع إيران ولا حتى في المستقبل. وبالتالي أنا أعتقد أن علينا أن نقوم بعمل دبلوماسي وسياسي كبير لإقناع الأوروبيين بخطورة العمل الإيراني أولا، وثانيا بجدية الإرهاب الإيراني ثانيا، ثم ثالثا بمصالحنا المشتركة. نعم، الدول العربية لم تتأخر شوي بهذا الإقناع، بمحاولة الإقناع. هذه الأمور الآن بدأت تخرج عن السيطرة، يعني التهديدات الإيرانية تنفذ أحيانا كثيرة. نعم تفضل. قبل فترة كان هناك لنا اجتماع في برلين، واجتمعنا بالحقيقة كمراكز دراسات مع نظراء وأصدقاء لنا أوروبيين ألمان على وجه الخصوص ومن دول الخليج المختلفة. الصوت الخليجي جيد، ولكنه ليس بالمستوى المطلوب إلى الآن. هل هو متأخر؟ نعم متأخر. هل يجب أن يأتي؟ نعم، أنه أن تأتي متأخرا خير أن لا تأتي. وإشكاليتنا مع النظام الإيراني لن تنتهي غدا أو بعد غد. هذه إشكالية حقيقية ستستمر ما استمر النظام الإيراني وما استمرت الدول الأوروبية، ألمانيا وفرنسا وبعض الدول وإيطاليا. بس أنت بتعرف دكتور محمد مع النظام الإيراني، وخاصة الاجتماع مع ممثل الحوثي في طهران قبل أسبوع. وانت بتعرف يا دكتور محمد أن الأمور يعني لم تصل لمرحلة المطالبة من الدول الأوروبية باتخاذ موقف يشبه الموقف الأمريكي تجاه إيران، حتى في موضوع تكوين تلك القوة لحماية الملاحة الدولية في مضيق هرمز بعد التهديدات الإيرانية وبعد الاعتداءات الإيرانية المتكررة. حتى هذا الدول الأوروبية ما تعاملت معه بجدية حتى الآن. وهنا سؤالي لك سيد وجدان عبد الرحمن، هل هذا يشجع الإدارة الإيرانية بمؤسساتها المختلفة على أن يكون هناك تناقض في الخطاب؟ طبعا هذا عدم التحرك الأوروبي تجاه إيران هو من جعل إيران أن تتمادى أكثر وأن تهدد مصالح دول المنطقة وأيضا مصالح الولايات المتحدة الأمريكية أيضا. أوروبا يعني عدم هذا الاهتمام الكبير بالنسبة للملاحة الدولية
هو خوفا من أن لا تندلع هنالك حروب في منطقة الخليج، والدول الأوروبية لا تريد المشاركة بذلك، خوفا من أن تتعرض مصالح الدول الأوروبية للخطر، خاصة في مضيق هرمز وأيضا الخليج العربي وبحر عمان. لكن هذه المحاسبات هي بالنسبة لأوروبا بوجهة نظري هي خطأ بالكامل، لأن عدم التحرك الأوروبي هو يجعل المنطقة أن تكون أكثر خطورة. وجود الدول الأوروبية أو القوات البحرية الأوروبية في المضيق هي تكون رادعا لإيران، لأن عدم ردع إيران، وأثبتت السياسة الأمريكية أن إيران لا تفهم سوى لغة القوة والزور، ولذلك أوروبا هي من تشجع إيران بسبب هذه السياسات. لكنها أوروبا أيضا هي أن تكون المتضررة، لأن التمادي الإيراني سوف لن يكون دون رادع هذه المرة، خاصة وهنالك أصبحت مشاركة بريطانيا، وبالنسبة للمشاركة البريطانية مهمة ومؤثرة سياسيا أيضا أكثر، وحاولت بريطانيا العودة إلى منطقة الخليج مرة ثانية. يأتي ذلك أيضا التحالف الأستراليا أيضا مؤخرا أعلنت أنها ستنضم، وبرأيي أن العيون الخمسة الدنمارك، الولايات المتحدة الأمريكية، كندا، نيوزيلندا، بريطانيا وأستراليا ستكون لهم مشاركة هنالك قوية، وأوروبا ستفقد مصالحها إذا لم تراجع سياساتها الغير صحيحة في المنطقة. وعودا لك سيد ماثيو برودسكي، واحد من المصالح الإيرانية واضح أنه كان ذاك الاتفاق النووي الذي أنجز على زمن الرئيس الأمريكي السابق أوباما. ظريف أكد في المقابل على التمسك بالاتفاق النووي، وقال بأنه التخلي عنه يفتح بابا للجحيم. ماذا يمكن أن نفهم، كيف يمكن أن نفسر هذا التصريح؟ Well, look, the fact is, first, your other two guests. الحقيقة والواقع أن الضيفين الآخرين دقيقان وصحيحان فيما ذهب إليه، فهذا يعود إلى الاتفاق النووي. الأمر يتوقف على هذا كله. ما نفهمه من إيران هو أنه لأن إيران ترى أنه ليس هناك عقوبة في انتهاكها الاتفاق النووي، وبالتالي هذا يطرح لإيران خيارين: إما أنها تقوم بالغش في الالتزام بالاتفاق النووي كما أكدت ذلك الوكالة الدولية للطاقة الذرية في شهر يوليو، والسبيل الثاني هو العقوبات، أي أن يتم فرض عقوبات على إيران إذا قامت بالتخلي عن الاتفاق النووي. إذن الأمر يتعلق هنا بفرض العقوبات على إيران، ولكن طالما أن إيران تفهم ذلك فهي يمكن أن تمضي قدما في غشها، وهذا بطبيعة الحال سيفضي إلى استمرار إيران في مساعيها لاكتساب السلاح النووي، وبالتالي فإيران تستغل هذه الظروف في ظل عجز المجتمع الدولي. وبسبب ذلك فإن أشخاص مثلي وغيري الذين ينظر إليهم على أنهم من الصقور في الولايات المتحدة نقول أنه يجب دائما ممارسة أقصى الضغوط على إيران، وأقصى الضغوط القصوى وليس أدناها، بمعنى يجب أن نركز على مسألة الوقت المتبقي لإيران لحيازة السلاح النووي أمام مجلس الأمن الدولي، وهذا يجعل برنامج إيران النووي غير قانوني كما تم اعتباره في 6 قرارات أممية تم التوصل إليها خلال 12 عاما. فهذا بالأساس الذي يجب أن نركز عليه وأن نبحث عن اتفاق جديد، لكن إيران في الواقع تلوح بهذه التهديدات، وكما قال ضيفاك فإن سجل إيران واضح بهذا الشأن، وعلى أوروبا أن تبدأ في الانحياز إلى الموقف الأمريكي بشكل كامل، لأن لها مصالح اقتصادية كبيرة تفوق المصالح الأوروبية في إيران. ولكن
طالما أن الولايات المتحدة لا تحصل على كافة طاقتها من الشرق الأوسط عكس أوروبا، فهذا الأمر سوف يؤدي إلى خدمة مصالح أوروبا إذا ما لعبت دورا أكثر نشاط في حماية الملاحة، وهذا سيؤثر على أوروبا بشكل كبير. طيب، وفي الحديث عن تمسك إيران بالاتفاق النووي حتى اللحظة الأخيرة، وسؤالي لك يا دكتور محمد السلمي، ما تفضل به السيد ماثيو برودسكي دقيق في أنه في تجاوزات لإيران تشير إليها الوكالة الدولية للطاقة الذرية، ولكن أي تخفيض من الالتزامات الإيرانية، حتى الحديث عن التخفيض للمرة الثالثة، إيران حريصة أن يكون تحت سقف الاتفاق النووي، لأنها لا تريد ببساطة التخلي عن هذا الاتفاق. كما قال ظريف، الاتفاق دائما كان في مصلحة إيران. كيف تفسر أنه قال أنه لو تخلينا عن الاتفاق النووي ستفتح أبواب الجحيم؟ رسالة واضحة. أولا صحيح ما ذكرتيه، إيران تريد أن تخفض من جانب التزاماتها النووية في ظل الإطار النووي، لأنها لا تريد أن توحد الجبهة الأوروبية مع الأمريكية، وربما حتى روسيا والصين مع الولايات المتحدة بشكل أو بآخر فيما يتعلق بإيران، ويقع اللوم على إيران. تبقي على شعرة معاوية فيما يتعلق بالبرنامج النووي. التهديد ما هو؟ التهديد واضح بالنسبة إلى إيران. أنا شخصيا ليس لدي شك واحد بأن إيران سوف تسعى إلى إنتاج السلاح النووي. السؤال ليس هل، بل متى. يعني متى إيران تقرر أن تتجه نحو إنتاج السلاح النووي؟ هل خلال فترة 10 أو 15 سنة التي حددها البرنامج الاتفاق النووي، أم بعدها، أم قبلها بقليل؟ أنا أعتقد أن إيران في اتجاهها، وهناك مواقع في وجهة نظري، وهناك بعض المعلومات التي تصلنا من الداخل أن هناك مواقع ليست الحقيقة قريبة من أعين الوكالة الدولية للطاقة الذرية، وبالتالي صعوبة متابعة ومراقبة النشاط الإيراني، ومن هنا الغش الإيراني ومخادعة الجميع من الجانب الإيراني سوف يكون. ولذا التحرك في هذا الوقت مهم جدا لوضع إيران تحت ضغط كبير، والاتحاد الأوروبي عليه أن يدرك ذلك جيدا. ضغط إيران حتى لا يعني تبدأ شعلة السباق التسلحي والنووي في منطقة الشرق الأوسط وعلى ضفتي الخليج العربي. إذا كانت أوروبا تنظر إلى هذا كتهديد ما يعدور الآن، فالتهديد القادم أخطر وأكبر. وبالتالي أنا أعتقد من الحصافة ومن الجانب القراءة السياسية المستقبلية والاستشرافية للدول الاتحاد الأوروبي أن تقوم بدورها في الوقت الراهن وليس في الوقت المتأخر، وليس كما قال الحقيقة أوباما يوما ما أنه يجب أن يتم مشاركة المنطقة بين إيران والسعودية أو ما يسمى بالسلام البارد. هذه كلها شعارات خدمت النظام الإيراني. النظام الإيراني الآن يعض، وقد رأيت كثير من الإيرانيين المقربين من النظام الإيراني يعضون الندم، الحقيقة صابع الندم على الحقيقة فقدان سياسة أوباما تجاه إيران. والآن وهي السياسة هي اللي بتشجع ظريف إلى الخط الصحيح. والمسؤولين الإيرانيين عن استمرارية الحديث عن إمكان بناء إجراءات ثقة لضمان الملاحة في المنطقة، وعندما يتحدث عن أنه التواجد الأجنبي في المنطقة لا يحمي الملاحة ولا يوقف زعزعة أمن واستقرار المنطقة، هو يريد من دول المنطقة أن تتعاون فيما بينها حسب ما يقول في حماية الملاحة هنا. طبعا الكل يقول أنه يجب أن يكون هناك تعاون، ولكن هناك ثقة معدومة بين ضفتي الخليج العربي حتى نصل إلى مرحلة التعاون، كما حصل مؤقتا خلال فترة أوباما، فترة الرئيس محمد خاتمي عندما وقعت السعودية في عام 2001 الاتفاقية النووية مع إيران. يجب أن يكون هناك مرحلة بناء ثقة. مرحلة بناء الثقة مفقودة الآن. على الجانب الإيراني أن يقرر ماذا يريد من الجانب الغربي للخليج العربي أو الجانب الجنوبي للخليج العربي كما يسمونه. هذا القرار هو في يعني إيران هي التي يجب أن تقول أو تحدد مسارها وعلاقتها ونمط علاقاتها مع دول الخليج العربي. إذا وصلت إيران إلى أنها لديها وجه واحد وصوت واحد مع دول الخليج وقامت بخطوات على واقع الأرض تثبت حسن نواياها وليس
كما يقوم به ظريف الآن في الدول الاسكندنافية من محاولة الحقيقة اللعب على المظلومية، وأنه نحن من يريد السلام ونحن من يمد يدنا والجانب الآخر هو من يرفض ذلك. القضية ليست بهذه السهولية، هناك فقدان للثقة، على إيران أن تقوم بخطوات لبناء الثقة، حينها ستقوم دول الخليج العربي السعودية وغيرها بمد يدها تجاه إيران وبناء علاقات أفضل، لأن دول المنطقة تركز على التنمية والاقتصاد وليس على الحرب والحقيقة والتوتر في المنطقة. صحيح. على عكس تماما النظام الإيراني واستراتيجية النظام الإيراني. صحيح. سيد وجدان عبد الرحمن، في ظل وجود هذه الطبقة الحاكمة في إيران الآن، هل يمكن أن نتوقع أي بادرة حسن نية من إيران مهما كانت صغيرة تجاه دول المنطقة؟ أولا، منذ بداية الثورة الإيرانية إلى يومنا هذا، التحركات الإيرانية تجاه دول المنطقة هي اتجاهات عدائية، خاصة ما بين إيران والولايات، ما بين إيران والمملكة العربية السعودية، لأن إيران لديها مشروع إصدار الثورة، والمملكة العربية السعودية هي العامل الأساسي لردع هذا المشروع الإيراني. لذلك العداء الإيراني للمملكة العربية السعودية هو بدأ منذ بداية الثورة الإيرانية وليس بجديد. الآن أضاف إلى ذلك الموضوع هو الاختلافات السياسية ما بين المملكة وما بين إيران، والحراك الأخير في الخليج والتهديدات الإيرانية جعلت المملكة العربية السعودية أن تتحرك وبشكل كبير من أجل الحفاظ على مصالحها ومصالح الدول المنطقة في الخليج، وهذا هو ما يجب أن تقوم به المملكة. لكن الرد الإيراني على المملكة هو استهداف المملكة العربية السعودية بالصواريخ البالستية والطائرات المسيرة. صحيح هي تأتي من اليمن ومن جانب الحوثيين، لكن هذه الصواريخ وهذه الطائرات هي صنع إيرانية وتستهدف المملكة، وليس المصالح الدولية أو المياه الدولية أو الباخرات النفط، وإنما حتى استهدفت الدول المصدرة للنفط والطاقة الرئيسية لتمديد العالم بهذه المادة الحيوية. إيران تستهدف وما زالت وبدأت تزيد من هذه الاستهدافات. لذلك لا يمكن ولا أعتقد أن إيران تغير من هذه السياسة، لأنها ضمن المشروع الإيراني، وأيضا حتى من ضمن حتى لو تعرضت لمزيد من الضغط الاقتصادي من قبل الولايات المتحدة الأمريكية، وإذا صار فعلا في تحالف دولي لحماية الممرات المائية، يعني لو صار في تحالف للضغط أكثر على إيران، لن تتغير سياستها هذه؟ إيران سوف لن تغير سياساتها اتجاه خاصة اتجاه الدول العربية على الإطلاق، وإن كانت الدول العربية يوما ما تثق بأن إيران سوف تغير من سياساتها اتجاه، فهذا التبني هو خطأ بشكل واضح، لأن إيران الآن هي في ظل أشد العقوبات عليها وتمارس عليها عقوبات اقتصادية، وصفها وزير الخارجية الإيراني وأيضا المسؤولين الكبار في إيران بأنها حرب اقتصادية كارثية على إيران. بالرغم من كل ذلك، إيران هي في الوقت الحاضر بحاجة إلى تهدئة الأمور مع الدول المنطقة وخاصة المملكة العربية السعودية، بينما نجد أن إيران هي تزيد من عداها اتجاه المملكة. لذلك في حال إيران خرجت هذه المرة من هذه الأزمة، ستكون الدول الخليجية وعلى رأسها المملكة العربية السعودية ستكون المتضررة الأول والأخير من هذه، وعلى المملكة ودول الخليج أن يكون لهما دور كبير من أجل الضغط على إيران، إما من خلال تغيير النظام، وإما من خلال حتى إذا وصل الأمر إلى دخول حرب مع إيران، لأن الدول المنطقة وخاصة الدول الخليجية سوف لن تكون بأمان طالما هذا النظام موجود. وسيد ماثيو برودسكي، والحقيقة موقف دول الخليج كان دائما من إيران واحد، لا يرغبون بدخول حرب مع إيران، يريدون من إيران تغيير سياساتها، وكذا الموقف كان بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية، هي لا تريد تغيير النظام بهذا الضغط على إيران بتصريحات واضحة من بومبيو ومن الإدارة الأمريكية الحالية، إنما يريدون أن يغير هذا النظام من سياساته وطريقة تعامله مع ما حوله. وهنا سؤالي لك سيد برودسكي، عندما تقول إيران بأن الضغط عليها أكثر،
من جانب واحد وتقصد أمريكا لن يكون في صالح هذه القوى ولن يضمن أمنها في المنطقة والعالم. هل تأخذ الولايات المتحدة الأمريكية مثل هذه التهديدات على محمل الجد؟ الولايات المتحدة تأخذ هذه التهديدات على محمل الكثير من الجهد عندما تأتي من إيران، وما علينا القيام به هو أن ننظر لما حدث قبل بضعة أعوام في سوريا، حيث أن القاعدة التنف الأمريكية في الجنوب، وعندما اقتربت القوات الأمريكية قوات الحرس الثوري اقتربت من القاعدة، حدث ذلك أعتقد مرتين، وجهت الولايات المتحدة تهديد وبعد ذلك فورا قامت بتدمير هذه المواقع، وكذلك الطائرة المسيرة التي أرسلت. حدث شيء ذلك أيضا على النهر الفرات عندما حدث عبور باتجاه شرقي سوريا في فبراير من عام 2018. من المنظور الأمريكي ما نعرفه من الناحية العسكرية هو أن الولايات المتحدة سترد على إيران عسكريا إذا كانت القوات الأمريكية أو المواطنين الأمريكيين معرضين للخطر أو يواجهون خطرا محدقا. الولايات المتحدة سترد وقد ردت مرارا، ولكن يجب أن نضيف إلى هذه المعادلة الآن أن هناك تقارير ترددت اليوم وغدا بشأن تفجيرات غريبة داخل قواعد في العراق، وكان بها صواريخ على ما يبدو، وصدرت تصريحات من الحشد الشعبي وزعيم الحشد الشعبي بشأن هذه التفجيرات. ندرك أن ثمة بلدان أخرى في المنطقة مهتمة جدا في التصدي لإيران، وقامت بذلك من خلال الحرب الأهلية التي جرت في سوريا، وربما هناك بلدان أخرى تريد أيضا القيام بذلك أو تقوم به داخل العراق. الولايات المتحدة يمكن أن تقوم بدورها العسكري بطرق متعددة، يمكن أن توجه طائرات استطلاع تساعد آخرين لاختيار الأهداف، وهناك الكثير مما تستطيع الولايات المتحدة القيام به دون مهاجمة إيران مباشرة. للولايات المتحدة الكثير من الخيارات على الطاولة فيما يتعلق بردها على إيران، لكن المشكلة الأساسية بالنسبة لإدارة ترامب هي النقاش الداخلي في الإدارة الأمريكية بشأن إيران. وكما قلت من قبل، الولايات المتحدة لم تفرض أقصى الخطوات القصوى، وعندما نقترب من الانتخابات في نوفمبر المقبل، الشيء المهم الذي يمكن للرئيس ترامب أن يقوم به هو أن يتوجه إلى مجلس الأمن الدولي ويقوم بإعادة فرض العقوبات على إيران وإعلان موت الاتفاق النووي. هذا هو السبيل الوحيد، وعندما يخسر الانتخابات ويأتي رئيس ديمقراطي جديد فهناك ربما احتمال للعودة للاتفاق النووي. إذا ما قام ترامب بذلك سيكون من الصعوبة بمكان الوصول إلى الاتفاق السيء جدا الذي أوصلنا إلى ما نحن عليه. دكتور محمد السلمي، معروف أن إيران حتى تراهن على أي تغييرات تأتي في الإدارة الأمريكية وعلى الانتخابات الأمريكية القادمة، لأنها ربما تعمل بالعودة مرة أخرى لديمقراطيين وطريقة تفكير الرئيس السابق أوباما مع الشأن الإيراني. لكن ماذا عن الدول المتضررة من كل هذه السياسة الإيرانية وعلى رأسها دول الخليج؟ اليوم مثلا بالتأكيد حضرتك تابعت الأخبار فيما يتعلق باستهداف درون أمريكي من قبل الحوثيين في اليمن في مناطق قالت أمريكا بأنها كان مصرح لها بأن تحلق بها، يعني الأمور عم تخرج عن السيطرة. طبعا لا شك، الحقيقة كما ذكرتي دقيقا أن قضية الجانب الإيراني يركز على أن تأتي إدارة على نمط الإدارة السابقة، إدارة أوباما أكثر مرونة، أدواتها مختلفة في التعاطي مع الحالة الإيرانية، لكنها يعني المنطقة هي التي يجب أن تكون لها كلمة. في الماضي الحقيقة كان الموقف ربما تم عدم ربما إدخال أو يعني إشراك دول الخليج العربي، إشراك دول الخليج العربي في
المفاوضات. الآن يجب أن نتعلم من ذلك الدرس. يجب أن يكون هناك شرط أساسي، ليس البرنامج النووي، ليس البرنامج أو نشاط إيران النووي، ليس فقط الصواريخ البالستية، بل أن يكون كل نشاط إيران وكل برامج إيران الصاروخية والنووية ونشاطها وتشكيلها للميليشيات ودعمها للطائفية والإرهاب في المنطقة تحت هذه المظلة. هذا كل لا يمكن تجزئته. لا يمكن أن نلعب مع إيران. تريد دائما أن تكون على طاولة مفاوضات لتكسب شرعية حتى على المستوى الداخلي في إيران لاستمرار يعني النظام الولي الفقيه، وهذه سياسة واضحة واستراتيجية واضحة. وبالتالي يجب أن يكون كل نشاط إيران على الطاولة، وإذا كان هناك اتفاق والكل يبحث عن اتفاق عادل الحقيقة يجنب المنطقة الحروب والويلات، أن يكون ضمن كل هذا الإطار ويضمن الحقيقة يضمن تنفيذه على واقع الأرض. الولايات المتحدة الأمريكية ما تم استهدافه كما ذكرت قبل يعني اليوم في أجواء اليمن وفي أجواء آمنة كما قالت واشنطن هو ذاته السلوك الإيراني الذي نحن نعايش الذي نحن نعاني منه في المنطقة. الآن تضررت منه أمريكا مرة أو مرتين، لكن دول المنطقة متضررة منه بشكل مستمر. الطائرات الدرونز التي تستهدف الحقول النفط السعودية أو مصافي السعودية، وتلك التي استهدفت المطارات المدنية، وتلك الصواريخ التي أطلقت على مكة المكرمة حتى الأماكن المقدسة لم تسلم منها، كلها تأتي في نفس الإطار. ويجب أن يكون هناك تفكير أمريكي في هذا الاتجاه. نعم الصواريخ الإيرانية لن تصل واشنطن ونيويورك، لكنها تستطيع أن تصل للمصالح الأمريكية في المنطقة، ويجب أن يتفهم الجانب الأمريكي. صحيح. نعم لأنه ما في ولا شك ومصالح أمريكا في المنطقة. صحيح. دكتور محمد السلمي رئيس المعهد الدولي للدراسات الإيرانية ضيفنا من الرياض، شكرا جزيلا لك على المشاركة معنا. ومن لندن سيد وجدان عبد الرحمن الباحث في الشأن الإيراني، شكرا جزيلا لك على المشاركة معنا. وسيد ماثيو برودسكي كبير الباحثين في مجموعة دراسات الأمن القومي ضيفنا من واشنطن، شكرا جزيلا لك على المشاركة معنا.